النهارده هعمل لكم البطاطس الجميله ديت وسهله وبسيطه ومش هتاخد منك يعني لا زيت ولا كتير، ودي تبقى سهله وسريعه وبديل القلي وفي نفس الوقت مقرمشه، وبصراحه في منتهى الجمال وروعه زي ما انتم شايفين كده بالمنظر دوت. تعالوا بينا نشوف الطريقه وانا واثقه ان هتعملوها على طول. اي كمية بطاطس بقى عندك هتجيبيها الاول زي ما انتوا شايفين كده، وغسلتها بعد ما قشرتها، وبعد كده بتقطعيها مكعبات على حسب المكعب اللي انت عايزاه، بس طبعا ما يكونش صغنون قوي يعني، بس كده. وطبعا دلوقتي البطاطس يعني الفترة دي بطاطس تحمير كمان، فهتساعدك اصلا على انها تكون جميلة ومقرمشة كده. انا دلوقتي جبت البطاطس وبعد ما غسلتها وقشرتها قطعتها كيوب صغيره كده، وهركنها بقى على جنب لغايه لما اخلص الكميه كلها. وبعد كده بقى بتجيبي حله، بتجيبي اي حاجه عشان هنسلق فيها البطاطس دي. بس السلق بقى خلي بالكو، السلق مش هيكون سلق كامل، انا عايزاها يعني ما تكونش مهريه، يا دوبك غلوتين 3 وبتشيليها على طول، لان هي اصلا متقطعه كمان مكعبات صغيره، فهي اصلا غلوتين هتلاقي دخلت في السوا. بس وانت بتحطي بقى في الميه البطاطس، لا تحطي بس حبه ملح كده عشان ما تبقاش بس دلعه، بس اهم حاجه برضو ما تكتريش الملح وتبقى حادقه يعني. انا جبت ميه بقى من الحنفيه بعد ما خلصت الكميه اللي انا محتاجاها، وحبه ملح، وهبتدي ان انا احطهم بقى، اغطيها واحطها على البوتاجاز. مفيش مش هتكمل 10 دقايق، وهبتدي ان انا اصفيها. جربوها بجد والله. عامة البطاطس لما بتتسلق نص سلقة ممكن تشيليها كمان في الفريزر في قلب كيس، وبتنفعك لما بتطلعيها بتخرجيها تحمريها، بتبقى حلوة قوي قوي، وما بتاخدش وقت، وما بتاخدش على فكرة، ما بتشربش برضو زيت. وعلى طول كده بدل ما تقلي نص قلية وبعد كده تدخليها في الفريزر وتخرجيها تقليها تاني، فما فيش داعي. هي الطريقة دي احلى، غلوتين وبعد كده بتصفيها وتهدى وتحطيها في الفريزر لوقت الاستخدام. عقبال بقى ما تتسلق، انا جبت هنا، بصوا بقى الحركه دي حلوه جدا، معلقه من السمنه ويا دوبك رشه زيت. طبعا هتقولوا لي طب ما هي فيها سمنه كتير او زيت، لا لا لا، لان انت لو جيتي قليتي البطاطس بتقليها في كميه زيت كتير جدا. هقول لكم ليه بقى اللي انا هعمله دوت. ان انا لما جبت الطاجن وحطيت فيه معلقه سمنه، وعشان انكه بس الطعم البطاطس، مش عايزه احط زيت بس، وحطيت بصي يا دوبك زيت، مفيش حاجه بسيطه. هدخله الفرن يسخن جدا، ولغايه لما هقول لكم بقى نعمل ايه. انا جبت البطاطس هنا بعد ما اتسلقت، صفيتها وخرجت الطاجن بعد ما خرج من الفرن. بصوا كانت اصلا يعتبر السمنه او الزيت دي كانت زي ما بطش فيها يعني. بصراحه كانت الحركه دي حلوه جدا، ودي ساعدت بصوا ان هي كل السمنه اتغلغلت فيها بالزيت، وانا عايزه اشربها بمعنى اصح. وبعدين مش هتاخد وقت بقى في الفرن. قلبت كله مع بعض لغاية لما اندمج السمنة والزيت مع بعض، وقلبت مع البطاطس كويس، وهدخلها الفرن لمدة مثلا ربع ساعة نص ساعة لغاية لما تحمر. وممكن تفتحي الشواية كمان عشان تكمل تحميرها. الحلو بقى في كده، عشان انا بقول لكم ان انا هصفيها اهو بالمغرفه ديت، وهتلاقي السمنه والزيت موجودين زي ما هم. بصي يعني انت ممكن تعملي مره تانية، هم اصلا السمنه والزيت لسه في الطاجن زي ما هم، وفي نفس الوقت البطاطس احمرت، ولما خرجت رشتها بسيط برشه ملح مع بابريكا، وبصراحه كانت روعه. وكده بقى ما شربتش زيت كتير، وادت طعم حلو مع معلقه السمنه والزيت، وبصراحه كانت حلوه قوي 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 ومقرمشه يعني. مش عايزه اقول لكم كانت مقرمشه ازاي، وكانت حلوه جدا وعجبت الولاد. وبصراحه قلت دي الطريقه اللي لو انت مش عايزه طبعا مع غلو الزيت والقصه دي، فطبعا هتاخد منك زيت كتير. طب على ايه؟ زي ما انتم شايفين ما خدتش حاجه. جربيها انت كمان.